يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. جميل ما شاء الله عليك. الله أكبر. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. جميل ما شاء الله ما شاء الله. الله الله أكبر. برافو برافو. الله يبارك فيك. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. نعم. الله يفتح عليك. بارك الله. نام خذ نام. وما للظالمين من أنصار. الله